في هذه السنة 24 نديروا على الاقل 130 دواء. مانيش نتكلم على 59 تاع en plus 59 تاع الاورام، يعني قريب 180 دواء. رانا متواجدين بقوة في افريقيا، رانا نجيبوا في العقود ونديروا في العقود باش ان شاء الله هاد الايام نبداو نصدروا في المادة اللي نقدروا نسوقوها ان شاء الله في الولايات المتحدة وغير الولايات المتحدة، هي المواد الاولية تاع المواد الحيوية، les antibiotiques. المضادات الحيوية هذه رانا ننتجوا فيها في المديه، في مركب المديه. وعندنا مشروع اخر مع اللي رانا نجسدوا فيه ثاني، اللي هو l'hexavalent، هذا الاطفال. كاين غير شركتين في العالم اللي راهم يخدموا فيه، هما سانوفي وشركه امريكية. احنا رانا مع سانوفي الان الفرنسية، باش رانا قريب نكملوا ال contrat ونبداو ان شاء الله ال tech transfert، يعني هنا باش نجيبوه هنا في الجزائر، نخدموا فيه full process هنا في الجزائر ان شاء الله.